عبود ابو نتله. ممكن نسمع تصفيق؟ يا اهلا وسهلا عبود، اهلا وسهلا. شلون ابنك نتله؟ حبيبي عبود. اهلا وسهلا واكثر بلوياك. السلام عليكم.